بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بداية أحب أن أنوه إلى نقطة مهمة جدا في بداية هذا الدرس، بأنه سوف يتم التعرض وشرح بعض الأدوات التي قد يتم الإساءة باستخدامها، وأنا بداية أبرأ أمام الله سبحانه وتعالى ثم أمامكم من أي استخدام سيء لهذه الأدوات. هذه الأدوات اللي راح نحكي عليها إن شاء الله في هذا الدرس هي صممت بالحقيقة لمساعدتك ومساعدتي أثناء الوقوع في مشاكل، ولكن لأنه أغلبنا يجهل هذه الأدوات وظلت بصراحة حكرا على يعني طبقة معينة من الآيتيرز، من الناس اللي يعني يصلحون الحاسبة. فبصراحة يعني أشوف من الضروري بأنه نعرف خاصة للأخوة المبتدئين كيف تتم هذه العملية، كيف تتم عملية استخراج مثلا بياناتك القديمة. فدي يوم من الأيام سمعنا بأنه واحد حاسبته عاطلة أو محروقة فرماها في سلة المهملات، وبعد ذلك تم استخراج البيانات اللي موجودة بها من صور ووثائق، وبعد ذلك تم ابتزازها بها. هاي نسمعها يوميا. ونفس الشيء عندما يعطل تليفونك أو تليفونك القديم اللي يعني قبل سنتين أنت ما قاعد تستخدمه، وين حاطه الآن؟ المن انطيته، اللي هو حاليا ما له أي قيمة عندك، ولكن أنت لما حتكبه في الزبالة، لما حيجي عند الشخص الغلط، هذا الشخص حيطلع المعلومات الموجودة به ويوصل لك بكل سهولة. وإذا لقى عندك زلة واحدة ممكن يستغلك إذا كان شخص سيء، أو إذا لقى مثل معلوماتك البنكية أو إلى آخره. هذا مو موضوعنا. الموضوع اللي أحب أتطرق عليه بشكل سريع جدا، احنا دائما نسمع عن موضوع الهاكرز. موضوع الهاكرز هو يعني بداية هو مو موضوع سيء. الشخص هو قد يحسن استخدامه أو يسيء استخدامه. الآن أنت كمصلح أو مصلح حاسبات مثلا، أو يعني أي إنسان آي تي، لما يجوك أشخاص يصلحون عندك لازم يعني أنت تكون إنسان ثقة، لأنه الناس أمنوا بك وممكن تطلع لهم البيانات بدون أن تستغلهم. فهاي الأدوات اللي راح أشرحها حتساعد بصراحة طبقة يعني الاي تيرز، حتكون هذه الأدوات معروفة عندهم، ولكن أشرحها أيضا للأخوة المبتدئين حتى لا يتم استغلالهم. وممكن أيضا أن تساعد ناس كثير بأنه يعني يصلحها هو بنفسه بدون ما هاي الأدوات حتساعدك بشكل كبير جدا. فأيضا يوجد طبقة من الهاكرز هم هدفهم إيقاف الأشخاص السيئين، اللي يعني الهاكرز السيئين اللي هم دائما لهم بالمرصاد. هذول فاهمين المسألة وهدفهم بأنه يفهمون الناس عن موضوع مهم، هو مهم يعني مسألة الخصوصية ومسألة الحفاظ على البيانات ومسألة بأنه تسريب البيانات كيف يتم إلى آخره. فهذه مقدمة حتى نعرف. يعني بهذا الدرس راح نشرح عن أدوات تم تهيئتها وجمعها في مكان واحد، بحيث أنت الآن حاسبتك ما تشتغل، انتهت، يعني ما تقدر تبوت من عندها، وأنت ما تعرف المشكلة وين. على فجأة طلعت لك بلو سكرين، فجأة الهارد مالتك عطل، فجأة إلى آخره من المشاكل اللي أنت تتوقعها. فأكو أدوات كثيرة موجودة. هاي الأدوات جمعوا لك إياها كلها بمكان واحد، وحطوا لك إياها بوتبل، تريد سي دي أو أنت تريد فلاش مثل ما راح نشوف هسه حنسوي هنا، وحطوا لك إياه. هذا آخر إصدار موجود على ويندوز 10، وحطوا لك إياه على بي إي. هذا من اسمه البوتبل بي إي. البي إي هي بري انستليشن انفايرمنت، يعني محضرين لك هم بيئة أنت بدون ما تنصب. اللي حيصير حتبوت أنت فقط من الفلاش وراح تشتغل مباشرة مثل ما راح نشوف بهذا الدرس إن شاء الله تعالى. هذا الدرس حيكون من جزئين. الجزء الأول هو عبارة عن تنزيل البرنامج وتنصيبه والبوت، والجزء الثاني راح نتطرق بشكل شبه مفصل عن أغلب الأدوات اللي موجودة. فاللي يعني اللي يعرف ينصب كذا ممكن ينتقل مباشرة إلى الجزء الثاني. طبعا احنا الآن نتحدث عن هيرنس بوت سي دي، اللي هو يعني الموضوع هذا قديم مو جديد.
ولكن هم الجديد بالموضوع بأنه حطوا لنا على إصدار نسخة 10 ويندوز 10. وممكن أيضا نشتغل على جرافيكس، وحط قبل كانت تطلع لنا فقط أثناء التنصيب تطلع لنا بوت منيو، ومن البوت منيو تقدر تشتغل ما يعني. بعدين هاي حطوا لك كل الأدوات في ويندوز 10. أولا أروح أنزل الصورة اللي هي الإيزو. طبعا هاي شرحي لك هنا على كل الأدوات اللي موجودة، راح نتعرض لها بعد شوي إن شاء الله تعالى. أحط لك الرابط بإذن الله تعالى في الوصف. تضغط هنا حتى تنزل 64 بت. بدت عملية التحميل. وأيضا حاطي لك أيضا هم برنامج يحرق لك النسخة اللي راح تنزلها، حتى تحرقها تحطها على الفلاش أو تحطها على CD منها. أيضا ممكن تنزل هذه النسخة. احنا حنستخدمها على فلاش ميموري، لذلك انزل هذه النسخة وبدأت عملية التحميل. الآن بعد أن تمت عملية تنزيل الملفات، يتم حرقها حسب الوصف اللي مذكور هنا، وحسوي لكم يعني إن شاء الله. الموضوع جدا سهل. أذهب إلى قائمة التحميلات اللي هي الداونلودز، وبعدين أشوف عندي ملفين نازلة، واحد EXE والآخر إيزو. الإيزو هو الصورة مالتنا. أنفذ EXE وأدوس رايت كليك وأقول له نفذ لي كمدير. تمام، هذا هو. مثل ما نشوف مباشرة هو انطاه الليبل اللي هو إذا أنت ممكن تغير الليبل، ومثل ما نشوف هو وداك مباشرة على الإيزو مالته. فرضا أنت ما لقيته، تروح تتأكد، تروح على الداونلودز تلقاه هو هنا موجود، تختاره. وبعد ذلك طبعا الأهم من هذا تختار الفلاش اللي حتحرق عليه. تمام، تختار الفلاش. أنا عندي هذا 14 يعني 14 جيجا، يعني 16 جيجا تقريبا. ممتاز، اختاره. تختار الفلاش الصحيح حيفرمت لك اياه، فأي معلومة موجودة بالفلاش لازم توخرها قبل أن تبدأ عملية الفرمتة. فتبدأ عملية البروسيس وتنتظر. راح أسرع الفيديو أني وأمشي بإذن الله تعالى. بعد أن حرقنا الإيزو على فلاش اللي هو هذا فلاش صغير، هاي اللابتوب راح أجرب عليها. الآن لازم أعرف نوعية اللابتوب اللي دا أستخدمها، وأعرف كيف أدخل على البوت منيو. أنا الآن دا أستخدم HP، فأعرف بأنه أدوس على F9 أشغل، وبعد ذلك مباشرة أضغط على F9. تطلع لي المفروض البوت منيو اللي أستطيع من خلالها أن أختار من أبوت. انتظر شوية. تمام، طلعت لي البوت منيو مثل ما نشوف. هذا ثاني واحد هو الفلاش. ايش حسوي اني؟ بس اضغط انتر، خلاص انتهى الموضوع. الان اني دا ابوت من الفلاش، ومثل ما راح تشوفون انتو راح يشغل لي نظام تشغيل جاهز، وراح يكون سريع طبعا جدا بالعملية بدون تنصيب. يعني الان هذا نشتغل من الفلاش، وعن طريق الفلاش الان اني صار عندي كل الصلاحيات على الحاسب. اقدر اصلحها، واقدر اخذ المعلومات اللي بيها اطلعها، واقدر اشوف وين الخلل اللي بيها وحتى اصلحها. فهسه الان حتتم عملية التبويت، وننتظر شوية حنشوف شلون يطلع الويندوز. خلاص مثل ما شفنا الموضوع أقل من دقيقة تقريبا. وإذا بينا إحنا عندنا ويندوز، وهذا مثل ما تشوفوا هاي الصورة واضحة عليكم جدا، واضحة جدا للجميع. الآن أنا حأقرب الكاميرا حتى تكون الصورة واضحة، ونبدي بالشرح. الآن الجزء الأول انتهى من الدرس، يعني انتهت عملية التنصيب، وهذا يكون جاهز. مثل ما شفنا يعني ما احتاجينا الهارد ديسك، ولا احتاجينا كارت الشاشة، ولا احتاجينا أي يعني اللي احتاجينا الرامات فقط والبروسيسور.
بالإضافة إلى الشاشة. طبعا حتى في حالة كون الشاشة عاطلة ممكن تستخدم شاشة خارجية. وبعد ذلك مثل ما تشوفون تطلع لنا هذه الصورة، وتطلع لك نظام تشغيل جاهز مع كل الأدوات اللي أنت تحتاجها حتى تصلح حاسبتك. عن طريق هذا الفلاش أنت الآن عندك كل الصلاحيات وتقدر كل شيء تسوي على الحاسبة وتصلحها، وأيضا تأخذ المعلومات الموجودة بها مثل ما راح نشوف في الجزء الثاني. تابعوني.